تحية محملة عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا. تحية محملة بالخيرات والنعيم. ده أنا نسيت يا ولاد الذين. تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك وأيا كان جنسك وأيا كانت جنسيتك. وحشتوني وحشتوني وحشتوني. النهاردة لايف مهم وجميل، من الحاجات اللي أنا أفضلها وبحبها في حياتي عن التأمل. امتلك مهارة التأمل. هنتكلم باستفاضة كده عن التأمل، وفي نفس الوقت هنتكلم على المسابقتين اللي عملناهم للناس اللي هياخدوا دورة أساسيات التأمل هدية، وهنطلق الدورة مع بعض بمشيئة الله. خليني الأول أسأل سؤال. لما أنا أقول لك كلمة تأمل، إيه أول حاجة بتدور في ذهنك أو بتحس إنها نورت جواك؟ لأن كلمة تأمل ناس كتير للأسف عندهم معاني مش حقيقية عنه، وفي نفس الوقت المعاني دي بتضيعهم عن حاجات كتير. وانا في اول اعلان نزلته عن التأمل قلت جملة كده، يا رب كل حد يكون واخد باله منها. هي حاجة كل الناس بلا استثناء بتعملها، سواء هو مؤيد او معارض، مقتنع او مش مقتنع، انت بتعملها شئت ام ابيت. ولكن اما انك تكون بتعملها بارادتك، او يكون مصدر تاني اللي بيعملها معاك، وفي الغالب بيكون الشيطان. لكن بيحصل ساعات في الافلام والمسلسلات، اي مسلسل بتحس انك اندمجت فيه او اعلان انت اندمجت فيه، اعرف انه بيخليك تتأمل وبيشكل في وجدانك وانت مش واخد بالك. فاما انك تكون قائد او انك تكون تابع، لكن كده كده هتكون بتتأمل. عارفين لما في كل دولة الحضارة الغربية صدرت لينا للأسف حاجة من أسوأ ما يكون، إن الناس تطلع تعمل معارضات أو تعمل أشياء سيئة أو تنتقد حاجات معينة تحت مسمى النقد، ولكن هو بيكون بيعمل حاجة خطيرة قوي، إن هو فقط بيركز على السلبي وعمال يلفت انتباه الناس للسلبي ويجعلهم يتأملوا في السلبي. فكل من يتأمل في السلبيات، أقسم بخالق هذا الكون مستحيل تلاقيه عايش الحياة اللي هو عايزها. هعيد القسم تاني. كل من يتأمل ويركز على سلبيات الأشخاص وسلبيات الدول وسلبيات الشركات وسلبيات الأسر، وعمال بس ماسك السلبيات مركز عليها معظم وقته، أقسم بخالق هذا الكون إنه مستحيل يكون عايش الحياة اللي هو عايزها أو بيحلم بيها. لأن كل ما عارف بعض الناس للأسف تلاقيه بيقول، ركز معايا في اللي هقوله كده، ياه هي الدنيا بايظة كده، هو كل حاجة بقت سودة كده. أو ده تأمل. انت الآن بتعمل نوع من التأمل لحفر أشياء في العقل عشان تجيب لك مزيد من اللي انت عمال تتأمله. يعني لو قلنا جملة كده، ما تتأمله بكثرة سيزداد حضوره ووجوده وتجليه في حياتك بكثرة. فقول لي بقى ايه اللي موجود في حياتك بكثرة؟ هقول لك انت بتتأمل ايه بكثرة، لانك شئت ام ابيت هتكون بتتأمل. خلاص. وبالتالي التأمل عملية عقلية يصاحبها بعض الحاجات الجسدية. دي بقى تختلف من فكر وثقافة إلى أخرى، تيار إلى تيار آخر، ده نختلف فيه ونتفق، ما ملناش مشكلة فيه. لكن عملية التأمل نفسها هي عملية عقلية. المشكلة إن أنا بعتبر إن مهارة التأمل أهم وأخطر مهارة لابد أن يتعلمها الأطفال بداية من سن 7 سنوات. ولكن للأسف قبل ما أكمل، للأسف هعمل معاك حاجة كده، فكر معايا فيها كده وتأملها. شوف تأملها برضو. لو أنا النهاردة قدامي غزال عمال يجري، نفترض أنا بصطاد وطالع عشان اصطاد غزال وناوي اعمل وليمة وهاكل لحم غزال مع الناس اللي انا عازمهم النهاردة. ولو انت ما بتحبش لحم الغزال
كمل معايا التمرين أو كمل معايا المثال. فالغزال عمال يتنطط قدامي وأنا ماسك السلاح. قول لي بالله عليك، أنا هكون مركز ولا مشتت؟ أنا ناوي أصطاده وهو قدامي وأنا ماسك السلاح. المنطق إن أنا هكون مركز جدا جدا عليه. طيب انتبه بقى، إصابتي لهذا الهدف للغزال معتمدة على إيه؟ على شدة تركيزي وتأملي. فأنا شايفه بيتنطط من مكان لمكان بعمليات عقلية بتتم. ببدأ يعني أتنبأ هو هيكون فين في اللحظة دي. واللي جرب يصطاد حاجات متحركة عارف كويس أو أنا بقول إيه. فهيبدأ يضرب الطلقة في اتجاه دلوقتي الغزال مش فيها، علشان مع سرعة الهواء وسرعة الطلقة والمسافة يكون الغزال في المنطقة دي فتصيبه الطلقة. لن يستطيع أن يعمل كده إلا ما يكون بيتأمل. حلو؟ طب خلي بالك بقى، لو معايا مجموعة من الناس ما بيتأملوش، مش مركزين، أقصد مش منتبهين، وأنا معايا 10 أشخاص دلوقتي وناويين نصطاد غزال، فالغزال موجود ولا حد فيهم منتبه ولا حد فيهم حتى مسك سلاحه، وأنا الوحيد اللي مسكت سلاح، يبقى مين اللي هيفوز ويحقق الهدف؟ تصدق ده الطبيعي كده إن اللي هيحقق الهدف هو اللي مركز وقدر يصطاد. عشان كده خد القاعدة بقى اللي أنا قلت لك هأجلها دلوقتي، إن للأسف معظم الناس نيام، لا يمارسون التأمل الإرادي، مش منتبهين للحياة. فأي حد بيتأمل بينجح. هعيد الجملة تاني، معظم الناس للأسف، هي دي ميزة على فكرة اللي عايز ينجح ويتطور في أي مجال من المجالات، وأنا أعني حرفيا أي مجال من المجالات. معظم الناس في المجال ده عايشين عادي، مش مركزين ولا منتبهين. فلو انت في اي مجال تأملت هتبقى من اوائل الناس في هذا المجال. حلو كده؟ عشان كده طبيعي جدا لما اتعملت دراسات، يمكن في احد الشباب اسمه تيم هاريس قعد يدرس مئات الناس الناجحة في مختلف المجالات، البزنس والمليارديرات، أصحاب الشركات الكبرى، الفنانين الكبار، السياسيين الكبار. وجد إن أكتر من 80% منهم عادة متكررة كده. هو حب يعمل اللي عمله بسم الله يرحمه صاحب كتاب العادات السبع للناجحين، بس من كتر ما أنا حافظ اسمه هرب من ذاكرتي. بسم الله هيجي دلوقتي. فهو حب يعمل زيه عشان يدرس أكتر، فوجد إن أكتر من 80% من هؤلاء الناجحين بيمارسوا التأمل. لو أنت تعرف حد من الناجحين الكبار في مجالنا العربي، حتما لو تتبعته هتلاقيه بيمارس التأمل. إذا كان فنان، إذا كان لاعب كورة، مش عايز أقول أسماء، ولكن هم حتى في لقاءاتهم بيقول لك أنا بعمل تأمل وأمارس التأمل. ستيفن كوفي. فشوف أنا سبحان الله تذكرتها وكتبوها لي، بس أنا طلعت في عقلي قبل ما يكتبوها. فالنقطة المهمة، وركز كويس قوي كده، إن التأمل هو أداة. هقول جملة صادمة، حبايبنا بقى اللي قاعدين كده بيصطادوا، هديلهم حاجات حلوة كده عشان أديلهم مادة علمية يبدأوا يسترزقوا منها ويلموا فلوس بالحلقات اللي بيعملوها. يعني التأمل هو قلم كتابة قدرك. هعيد الجملة تاني، التأمل هو قلم كتابة قدرك حرفيا. يعني خليني أقول لك حاجة مهمة. أنا النهاردة مثلا لو هبص على قدر النهائي في الآخرة جنة ولا نار، لن أستطيع أن أجعل قدري في الآخر جنة إلا لما أتأمل. شوف لدرجة إيه؟ لأن أصلا لن تستطيع الإيمان بأن هناك إله إلا ما تتأمل. في فرق ما بين الشهادة والإيمان. الشهادة يعني حاجة حاصلة بالحواس
المدركة الخمسة الدرجة يعني. خلاص كده؟ كل ما يندرج تحت الإيمان لا يمكن يدرك إلا بالتأمل. هعيد الجملة تاني. كل ما يندرج تحت الإيمان في الكتب الدينية اللي جاية من التشريعات السماوية لا يمكن يحصل إلا بتأمل. هو مين اللي خلق الكون ده؟ معقولة كل ده تأمل؟ فلن تستطيع أن تؤمن إلا لما تتأمل. عشان كده كل من لا يقتنع بالتأمل هو مشكلة. أنا بقول لك أهو، مستحيل يكون عنده إيمان حقيقي. ده رقم واحد، إيمان حقيقي بجد. رقم اتنين، هتلاقي عنده صعوبات كتير في حياته بيعاني منها، لأن من لا يؤمن بالتأمل تأكد أن الشيطان بيقود تأمله. ما هو هي يا كده يا كده، عارف؟ يا هتكون بتعمل الحاجة اللي تفيد أنت، يا مثلا عارف بقانون الضدين في الكون، يا أنت ماشي يا واقف، واخد بالك؟ يا صاحي يا نايم. حلو. وطبعا بدرجاتها ممكن تبقى ماشي أسرع أو أعلى 100% أو 50% أو أقل إلى الأعلى، هي الضدين، ولكن بنسب كتير متفاوتة بألوان كتير بينهم. ولكن في الآخر هنا ضد وهنا ضد. مش هقول كله يا بلاش، لا ده في ألوان كتير بينهم، بس أنت واقع ما بين حاجتين منهم. حلو. فمن لا يمارس التأمل بإرادة مش هيعرف يكون مؤمن إيمان حقيقي. هيبقى عارف إن في إله بس مش مؤمن. إيه الفرق بين الاتنين؟ اللي عارف ان في اله هو حافظ بيردد، هو قعدوا يقولوا له فهم اللي قالوا له فهو خلاص. تقدر لما تيجي بسهوله تنكشه يتخض ويترج فيخاف ويترعب، لانه مش ايمان حقيقي، هو معلومات مسلم بيها وحاططها ارض صلبه. فلو حد جه يتكلم كلام بالمنطق ولما يتامل ينسف له بعض المعلومات بيترج، لانه مش عارف، لم يتامل ولم يكن على ايمان حقيقي فبيخاف. فتلاقيه لو حصل مصيبه تلاقيه اترعب ومخضوض، بس عمال يقول ببقه كده ان لله وانا اليه راجعون، وعمال مرعوب. يعني انا بقول لك اهو مع الاحترام للجميع، انا لا اقصد بها اي انسان يعني، ولكن اللي قاعد يقول انا لله وانا اليه راجعون وهو في حاله انهيار والم ومعاناه، هو كده مش متامل. هو بيقول ايه؟ هو حافظ ان ده المفروض يتقال، ولكن بمجرد درجة تأمل، ثانية واحدة كده، المصيبة حاصلة وأنا متألم، ولكن أنا كده كده لربنا وكده كده راجع له تاني. إنا لله وإنا إليه راجعون. من يتأمل بكثرة هيبقى بيلقط المعنى اللي هو بيقوله، وبالتالي هتلاقي تأثير أي مصيبة أو صدمة عليه أقل بكتير جدا من الآخرين، والموضوع هيكون بيتقال بحالة من التوازن وحالة من الروحانية الجميلة، لأنه متأمل فيما يقول. متأمل فيما يقول، ما حدش هيقدر يقوده كالقطيع أنه هم اللي بيقولوا. عارف؟ هقول لك بعض علامات إذا موجودة فيك اعرف أنك دلوقتي لازم تقوم تاخد دواء 3 مرات في اليوم، وهو اسمه التأمل. إن أنت دايما متردد، مش عارف تتصرف إزاي، فالتردد عندك عالي. الخوف عندك أقرب من الأمان أو الحب. دايما بتخاف بسهولة، حتى في الأمور الدينية بتعملها بخوف، خايف تتحاسب، خايف من العقاب. أنا بعمل حاجة غصب عني عشان أنا خايفة ما أعملهاش، معايا خايف ما أعملهاش، فأنا الخوف اللي حاكمني. اعرف إن أنت لا دلوقتي دواء لازم تقوم تدرس تأمل. أنت كده اسمك مسيطر عليك بأي مسمى للأسف من التيارات اللي موجودة في معظم الديانات يعني. إذا أنت بتحس ملل أو زهق بنسبة كبيرة أنت لا تتأمل. إذا أنت بتجد صعوبة في إدراك المعلومات التقيلة وتلاقي نفسك ثانية واحدة كده ما فهمتش حاجة، أنا مش فاهم بيتقال إيه، ومحتاج تقعد تسمعها مرة واثنين وثلاثة واربعة، إذا أنت لا تتأمل، محتاج تعمل تأمل. اللي بيتأمل ممكن لما حد يقول معلومة تقيلة تلاقي دماغه نورت وبدأ يستوعب وبدأ يجيب معلومات وإلهامات أكتر من اللي بيتكلم بيقولها أكتر. يعني من علامات المتأملين إن هو ممكن يكون في معلومة ما يعرفهاش، فيلاقي حد بيتكلم فيها فتلاقي دماغه نورت كده
وفتح بحر من الآفاق، من الإلهامات، ممكن يجيله إلهامات ويستوعب المعلومة أعلى من اللي بيقولها. من لا يتأمل تلاقيه دايما أقل من اللي بيتكلم ومش قادر يفهم هو بيقول إيه. وحتى اللي بيسمعوا حاجات بقالهم فترة هتلاقيه لأنه ما كانش بيمارس التأمل أو ما كانش بيعمله، لما سمع معلومات أول مرة، واللي بيتابعني عارف الكلام ده، سمع معلومات أول مرة وسابها وبدأ يعمل تدريبات تأمل ويعمل كورسات، أيا كان الكورس اللي أخده اللي فيه تأمل، أو يمارس إنه أي نوع من أنواع التأمل، هتلاقيه بعد فترة التأمل بيعلي الوعي. لما يرجع يسمع معلومات تاني، إيه ده؟ أنا سمعت الفايل ده قبل كده، أنا ما خدتش بالي من ده ليه؟ وده ليه؟ لأن حصل، انتبهوا كده، في قسم من أقسام العلم اسمه بسم الله، أنا مالي النهاردة، نيوروبلاستيسيتي، بيدرس اللي بيحصل في الخلايا العصبية وإزاي بتكون الروابط أثناء التعلم، سواء كان التعلم معلوماتي أو تعلم بالحاجات الحركية اللي هي الذاكرة بصفة عامة، الذاكرة المكانية والذاكرة الزمانية والذاكرة الحركية. خلاص؟ ففي موصلات سينابسز كده بتطلع من الخلية وتبدأ تتشعب كده بصورة كبيرة لغاية ما تتلاقى مع مستقبل آخر، ثم الاثنين بيعملوا كونكشن مع بعض، ثم يبدأ في مادة حواليهم تتكون تقوي التواصل ده. كل ما المادة اتكونت وقوي هذا التواصل، كل ما الإدراك أو كل ما المهارة، عشان أكون دقيق أكتر، المهارة اللي أنت بتعملها دي بقت أكثر احترافية فيها. فلو ده بيتعلق بالفهم والتدبر والتفكر والتأمل، مهارات التأمل لما تقعد تعمله فترة، هذه الخلايا العصبية والتوصيلات اللي بينها بتعلى في اتجاه معين، تعلي الإدراك، تخليك بسرعة جدا لما تسمع معلومة تستوعبها، وهتفهم لماذا قال رسول الله هذا الحديث المذهل: نضر الله امرئا سمع منا كلاما فبلغه كما سمع، فرب مبلغ أوعى من سامع. ده بيكلم اللي حواليه اللي احنا سميناهم الآن صحابة، بيقول لهم يعني نضر الله امرئا سمع مني كلام فبلغه زي ما هو سمعه، ما حطش المعاني بتاعته عليه. فرب مبلغ، يعني لو هو سمع مني وراح ينقل الكلام لحد تاني، ممكن يبقى الوعي بتاعه أعلى منك يا اللي سمعت. حلو كده؟ عشان كده للأسف معظم الضياع اللي أنا بعتبره كمتخصص في علم النفس حصل للناس في الأمة، هو لما ناس بدأت بوعي متدني أو وعي سيء أو وعي يرى العسر مش اليسر، ياخد المعلومات الدينية ويقول لك اللي هو فهمه، ثم يصبح هذا الفهم هو التشريع اللي انت بتتبعه، فتلاقي حياتك كلكعت. فهو متمسك بالنص ولكنه بيقدم لك المعنى اللي ممكن يكون بيعمل مشاكل أو بيخليك تعاني في حياتك. النقطة المهمة التانية أو العلامات كمان اللي ممكن تكون من علامات عدم أو احتياجك، إشارات كده بتقولك لازم تقوم الآن إنك تتأمل وتدرس التأمل كأساس وتفهمه، مش مجرد تعمل تأمل كده. يعني سمعت مديتيشن فقمت مغمض عينك وعامله وانت ما تعرفش اصلا انت بتعمل ايه، ولا ايه اساسياته، ولا ايه تفاصيل كتير حواليه، ولا تجهز نفسك ازاي، ولا انواعه عامله ازاي، انت بس بتعمل كده وخلاص. حلو. ان انت عمال تقع في مشاكل كتير وذهنك الى الان لسه مش قادر يوصل انا بعمل ايه، مش قادر تلقطها، لان المهارات اللي انت محتاجها عشان، خليني اقولها بصياغه تانية، الدش اللي هيستقبل الالهامات عندك قافل، لانك مش بتمارس التأمل. عشان كده طبيعي جدا تلاقي خلاص بلاش ادخل في دي دلوقتي، هقولها بعدين، هأجلها كده دقائق وهرجع لها تاني، بس خليني اكمل في النقاط دي اللي هي انت كبني ادم لو هي موجودة فيك فانت حتما لازم تقوم دلوقتي، واجب عليك تبدأ تدرس تأمل. والفيديو اللي انت بتشوفه الآن دلوقتي ما جاش قدامك صدفة، هو دلوقتي جاي
قد يكون إجابة لدعاء أنت دعيته. يا رب أنا عايز أفهم حياتي، عايز أطورها إزاي، عايز أعدلها إزاي، عايز أخلص من اللي أنا فيه وأبدأ أتطور وأوصل لنتائج إيجابية جدا. قد يكون دي الإجابة، فيلا اسعى وراها وابدأ افهم المعلومات دي كلها. إذا كان ده المتاح قدامك، اسمع الفيديو وطبق اللي أنا هقوله فيه تأمل هنعمله في الآخر. اعمله معانا كأنك بتعمل بالمتاح الآن، عشان تبقى قدام ربنا أنا بسعى باللي في إيدي، ثم هسعى الفترة الجاية إن أنا أنفق عشان أتعلم. فأنت بتعمل الآن بالمتاح وتبدأ تتطور في حياتك. من ضمن الحاجات السلبية دي، ركز معايا، إن نسبة الحزن أكتر بكتير في حياتك من نسبة السعادة أو الراحة. ليه؟ لأن من يعيش في حزن أكتر معناه تأملاته كلها بقيادة الشيطان. الشيطان بيحزن بني آدم، هو هدفه كده. فتلاقي الشخص قاعد عامل كده بالظبط، هو بيعمل تأمل على فكرة. لو دخلت في عقله هتلاقيه قاعد يتأمل كل اللي يجيب له جحيم، ويتأمل الصعوبات، ويتأمل المعاناة، ويتأمل اللي حصل وحصل لي وحصل لي وحصل لي وحصل لي الصبح وحصل لي الظهر معايا. فهو بقى بيعمل تأملات بقيادة الشيطان، اللي بيسرح كتير، اللي مش عارف يركز، اللي تلاقيه دلوقتي يقعد يركز في حاجة. النهاردة عارفين كده بنقولها دايما كده في الكورسات بتاعت المذاكرة، قاعد النهاردة ناوي يذاكر، فجأة فاق لقى نفسه قدام التلاجة. ازاي ما تعرفش؟ يعني قام وساب الكتاب امتى وراح لغاية التلاجة؟ انت ما تعرفش. ده في الضياع. عارف مقولة سيدنا علي؟ الناس نيام فإذا ما ماتوا استيقظوا. هو نايم مغيب، وما أكثر المغيبين في الحياة. من ضمن العلامات كمان اللي فيها محتاج انك لازم تدرس تأمل، ان انت ما بتكتشفش الحاجة لوحدك، لازم حد اللي يقولها لك، سلبا كانت او ايجابا. يعني هديك مثال كده، ممكن حد يكون قاعد بيسمعني وبيقول الله الكلام ده جميل، يوم واحد تاني يقول له تعالى تعالى بس، يقوم قص حته من فيديو ومطلعها له ويقول له خلي بالك ده زنديق. يقوم انت ايه ده؟ تصدق اعوذ بالله، اشكرك انك نبهتني. فانت تابع، ده انت حتى ما عندكش تفكير، انت نفسك قعدت شويه قلت حلو، وشويه حد تاني قال لك معلومه تانيه قمت شايفه وحش، قام حد مطلع حاجه تانيه قمت شايفه حلو. فانت تحس بالضياع، مش فاهم فيه ايه. امعه. عارف الامعه؟ اللي هو ملوش شخصيه كده، ملوش قرار، ملوش فكر خاص بيه. لا، حد لازم يقول له معلومات وبيبدا. يعني للاسف كمان الناس دول لو خدناها بعيد عن المثال ده، في الاعلام تلاقي قنوات فضائيه قاعده عماله تحشيك في معلومات معينه، والله بلا استثناء. ممكن اقول لك دلوقتي اللي بتشوفني، حتى لو كنت واخد كل الكورسات وما حدش منتبه للحته دي على فكره، ممكن يكون لو انا جبت لك توبيك معين، موضوع معين، وسالتك فيه، يطلع كل المعلومات اللي عندك انت مستمدها من اعلام ومن تدريس ومن حاجات تانية من بره، وانت ما تأملتش فيها اصلا، وتطلع كلها غلط. تخيل بقى، وتطلع كلها غلط. يعني النهارده مثلا لو سألتك كم قارة موجودة على الارض، اي جواب هتقوله هو غلط، لان ده اللي اتقال لك واللي انت صدقته واللي قاعد محفور في عقلك، وما تعرفش ايه الاماكن اللي مستخبيه او مش باينه، او ما حدش بيكتبها حتى على الخريطه او بيرسمها. شوف لدرجه ايه. لان المصدر قدروا للاسف، يعني في فتره من الفترات يكون في مصدر واحد للمعلومات هو اللي بيصدر لكل الناس، وهنا بدايه المصايب. اول ما تلاقي بقى في مصدر واحد كده بشري، المفروض المصدر واحد يكون الهي، لما تلاقي مصدر واحد بشري بدأ ينبثق منه حاجات كتير، اقلق من المصدر ده. من لا يمارس التأمل تلاقيه بقى مسلمات كتير في حياته هو مش عارف ما مدى صحتها، وعايش تابع كده مش عارف يتصرف. حاجة تانية كمان، من لا يمارس التأمل بصدق يصاب بالتأنيب الشديد وجلد الذات. قول لي ليه؟ ليه؟ قول كمان مرة ليه؟ ليه؟ مش قايل لك ليه. انتبه، من يؤنب نفسه هو بقيادة الشيطان عمال يتذكر ويتأمل أخطاؤه بانهيار، فهو بيمارس التأمل السلبي وهو مش منتبه. ولأنه بيمارس التأمل السلبي عمال يشد لحياته أخطاء أكتر ومعاناة أكتر وفقدان للثقة أكتر، لأنه لا يمارس التأمل. شفت بقى أهمية التأمل؟ عشان كده شيء طبيعي
تلاقي الشيطان وأعوانه بيخوف من التأمل وبيرعب من التأمل وينسج قصص وأكاذيب. عارفين زمان لما طلعت القنوات المدفوعة بقذارة لتشويه الإسلام، كانوا بيعملوا حركة كنا بنضحك عليها قوي. يجيب لك حد يقول لك ده كان مسلم وكفر دلوقتي وطالع هو أصلا مش عارف يقرأ الآيات وبيتكلم كلام مش منطقي معايا، بس هو مغطي لك وشه ومش مبين لك هو ايه، وعمال يقول لك بقى ده كان مسلم وكفر، وعمال بقى يتكلم كلام سلبي بهدف تشويه الدين الإسلامي. ده منهج شيطان. اهو دلوقتي بدأوا يعملوه في المجال بتاع الطاقة والبتاع بنفس المنهج. يجيب لك حد مشوه صورته، ده كان حد بتاع طاقة وتاب كوميديا. اقسم بالله الشيطان منهجه واحد، تبص له تموت من الضحك. انت متخيل؟ ومن لا يتأمل الله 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 بجد ياه لا حول ولا قوة إلا بالله، انه هو عمال يتبرمج في حاجات غريبة. فلما تلاقي الشيطان، عشان كده خدها قاعدة نصيحة مني قلتها لكم كتير من زمان وقعدت فترة ما اقولهاش، هعيدها تاني. كل ما تلاقي حاجة بتتهاجم بقوة والهجوم بعيد عن الخلق، بعيد عن الاحترام، هجوم في قذارة، في سب، في إيذاء، في تشويه، في سخرية، حلو كده، دي علامات شيطان. اعرف ان الحاجة دي مهمة، والشيطان عمال يستخدم الرعب والتخويف والإيذاء والسخرية وكل نواهي القرآن عشان يبعدك عنها. ولما تلاقي شخص بيتعامل معاه كده برضو بيتشوه وبيرعبك منه ويخوفك، روح دور وراه واقرا في المجال بتاعه واقرا في الكتاب بتاعه. ليه؟ لأن الشيطان بيستخدم منهج التخويف، وخلي بالك وده اللي حصل مع كل الأنبياء. شوف درجة ايه؟ فخدها قاعدة. من يتأمل بقى هو ايه الحكاية؟ هو ليه فجأة كده جروب بدأوا يهاجموا حد معين ولا مجال معين؟ في ايه؟ ده في شكلها كده خطة كده كلهم مشتركين فيها مع بعض. وخد المفاجأة الجميلة اللي بيتأمل بيلاحظها، وهتلاقي كل اللي بيعمل الحاجات دي كلها هو أصلا ما عندوش نجاح بتاعه. يعني ما فيش مجال كده هو ناجح فيه ومتميز تميز كبير وفعلا انت عرفته بالتميز بتاع النجاح ده. لا، ده انت ممكن تكون عرفته بالهجوم. يعني هو اصلا ما عندوش حاجة فعلا بيقدمها valuable في الحياة. فالمتأمل دايما بياخد باله من الحاجات دي. هو ايه ده؟ في ايه؟ ايه اللي بيحصل ده؟ وهقول لكم سر كده، يلا حتة كده عشان تعرفوا فايدة دراسة الطاقة ومتعة الطاقة. لسه هعمل فيها فايل مفصل لما اكون فاضلها كده، بس انا لسه مش فاضي دلوقتي. في الطاقة أصلا بتتكلم إن كل حاجة في الكون عبارة عن طاقة، عبارة عن موجات وعبارة عن ويفز. يلا أقول لكم سر، كل اللي معايا والفريق بتاعي وكل اللي يعرفوني ما يعرفوش السر ده، أول مرة أفصح عنه دلوقتي. خلاص كده؟ ركز معايا كده. كل الكون عبارة عن طاقات مختلفة في تجلياتها وتكثفاتها. تتكثف تبقى خفيفة، دي تعتبر طاقة غير مرئية، ثم بلازما، ثم الهواء، ثم الماء، ثم المادة. هي تجسدات للطاقة اللي موجودة في الكون. خلاص؟ فكل ما التجسد والكثافة والإلكترونات بقت أقرب وبتلف أسرع، كل ما كانت المادة أقرب للصلابة. كل ما بعدت وخفت وبدأت المسافة بينهم تبعد، كل ما بقت أقرب للهواء أو للحاجة الغازية أو الأشعة أو اللي هي الطاقة، طاقات مثلا زي الكهرومغناطيسية، زي أشعة إكس، زي الجاما والكلام ده. والفكر كمان بيولد هذا النوع من الطاقة. حلو؟ فاللي بيحصل إيه بقى؟ انتبه، لو أنا النهاردة معايا سهم، عارفين السهم اللي بيصطادوا بيه، وعاوز السهم ينطلق بقوة لأبعد مسافة ممكنة، هعمل إيه؟ هشد السهم قوي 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 فينطلق. فكل ما الويف بعد، لو انت بتبص عليها كشكل ويف، لو انت هتضرب السهم لفوق، كل ما الويف بدأت تنزل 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 تنزل، اعرف ان بسرعة بقوانين ربنا في الكون في ارتفاع عالي طالع. ركز معايا بقى، اللي فاهم بوعي قانون التذبذب والذبذبات والموجات فاهم القاعدة دي. فلو هو بيشتغل في البيزنس، لما الناس تبقى مرعوبة والناس خايفة
ويلاقي كل الأسهم بتقع فيعرف إن السهم عمال يتشد، يعرف بسرعة بيتابع السهم لغاية ما تبدأ حركة نزوله تقل، يقتنص الفرصة يدخل يشتري في التوقيت ده مع صعود الأسهم الطبيعي، فبيعمل مكاسب كبيرة. ده اللي طبق وعي الطاقة كذبذبات في موضوع التداول أو البورصات أو البزنس والأوراق المالية. طب خد المفاجأة بقى اللي أنا هقولها دلوقتي. أنا كنت بجهز عشان أعمل تطوير في كورس قوة الكلمة والتفكير، وفي خطة كده بعملها هتنزل قريبا، لما فجأة لقيت في مجموعة من الناس اتفقوا فيما بينهم معايا في ان هم يهاجموا مجال الطاقة بعنف، وبدأ يطلع حاجات كتير كده. فبدأت اشوف ان هو عمال يشد الموضوع الويف لتحت، فقمت بسرعة واخد قرار ان ده انسب وقت دلوقتي مع الارتداد بسبب اللي بيحصل لعمل كورس عن التأمل في هذا التوقيت. شفت ميزة فايدة نعمة ادراك القوانين ربنا حطتها في الكون عاملة ازاي، وادراك ان لا يمكن يضرك من ضل، بل بالعكس ده بيفيدك وبيرفع. انا بقول لك اهو، انا يعني حاسسها لسه ما نعرفهاش، بس في مؤشرات عماله تطلع ان اعلى كورس هيحقق مبيعات منذ انشاء الاكاديميه الى اللحظه دي هو الكورس ده، بسبب اللي حاصل ده. فانت عمال تقتنص الفرص، عمال تستفيد، عمال تتعلم ازاي تشكر لله هذه النعمه، انك مدرك امتى تدخل تصطاد، وانت مدرك ان لا يمكن حد ضال هيعرف يضرك، وانت مدرك انك في معية خالق الكون وبتشكر، فكل ما تشكره هيزودك. فده احد اسباب اني بخرج الكورس في هذا التوقيت تحديدا. حلو كده. يمكن بعض الناس بيقول لي طب في حاجات عايزين نرد عليها. فعلا والله انا مش فاضي، في ناس فاضيه قاعدين كده، ربنا يعافينا يا رب، قاعد عمال، عارفين لما يقولوا الفاضي بيعمل قاضي، فقاعد بس كده عمال ياخد فيديوهات من الناس ويقصها بطريقه معينه، ما اعرفش اقسم بالله بيلاقوا الوقت ده منين. فهم ناس فاضيين عشان بيسترزقوا من الكلام ده، وده مصدر رزقه. لو ما عملش فيديوهات الفلوس هتقف، فلازم يعني يطلع فلوس من الحاجات دي. مش عارف هو بيستحل الحاجات دي ازاي، يعني فيديوهات مليانه غيبه ونميمه وكذب ومش ممكن. المهم، فيوم الناس بقى طب انت هرد، وانا مش فاضي زيه يا حبيبي، انت اللي عايز يتبين هيتبين، وانا يوم ما افضى هعمل حاجه ان شاء الله. وهقول لك مفاجاه كمان، ويوم ما افضى وتحدي اهو، انا هعمل فيديو واحد هيكسر كل اللي بيتعمل بقاله 4-5 سنين، فيديو واحد بس وتحدي. المهم بس لما افضل والله، بس انا فعلا مشغول اليومين دول مش فاضيله. فلما تكون مدرك بقى وبتمارس التأمل، واخد بالك ان انا اللي بيحصل في الكون ده هي معادلات، والتاريخ كله بيعيد نفسه. هعيد الجملة تاني، التاريخ كله بيتعاد، لأن ربنا حتى قالها لنا يبدأ الخلق ثم يعيده. فمن لم يدرس اللي بيحصل في التاريخ عمره ما هيفهم اللي هيحصل في المستقبل. هو كون عمال يتكرر. فاسأل نفسك كده، لو رجعت بالزمن للتاريخ الماضي، يا متأمل يا جميل، يا متعلمين يا بتوع المدارس، كانوا اللي ماشيين على التراك الصح او على منهج الرسول كانوا بيقعدوا يغتابوا وينموا ويحذروا من فلان ويتكلموا في حاجة وانتبه، وعمال يتكلم في اشياء سلبية؟ ولا بيقدم منهج وبيقدم معلومات وبيعرف الناس ازاي يتعرفوا على الله وعلى الخالق، وازاي يقرب منه، وازاي يصلي، وازاي يتعبد، وازاي يعمل الزكاة ويعمل الصيام؟ ده اللي كان شاغلهم. واللي كان بيهاجم، اسأل نفسك كده في التاريخ، اللي بيهاجم وعمال يتريق وعمال يسب وعمال يكفر وعمال، ده فرعون طلع بيقول على موسى انتبهوا هو يغير دينكم. هو سيستم واحد، اقسم بالله الشيطان واحد واعوانه بيعملوا نفس السيستم كل شوية. فاسأل نفسك بس بتأمل كده، انا عايز اكون مع مين؟ يعني لو انا هختار مع اللي بيهاجموا وبيسبوا وبيغتابوا وعمالين يفضحوا وماشيين بالغيبة والنميمة، هماز مشاء بنميم. اقول لك حاجة، خد الآية دي جميلة قوي والله، كأن القرآن بيكلمنا النهاردة. ده هم بيستخدموا الهمز واللمز وبيستخدموا أسامي المشاهير عشان فيديوهاتهم تكبر. يعني هم للأسف، هقول جملة سلبية مع احترامي ليهم، فاشلين في مجالهم،
فبيبدأ عشان يقوي قناته وتتعرف اكتر يشوف مين المشهور. وعلى فكرة دورات الغربية اللي بتتكلم ازاي تبقى ناجح بتقول الكلام ده للأسف، تقول لك شوف لك حد مشهور ابدأ خبط فيها تتعرف. فهو باني ما بني على باطل فهو باطل، فهو باني شهرته على كذب وغيبة ونميمة. والمفاجأة بقى لما طلعت الله يسامح، على فكرة ما لهمش ذنب برضه، لما القنوات السوشيال ميديا بدأت تدي فلوس على المشاهدات فبدأوا يهاجموا أكتر ويسبوا أكتر ويشتموا أكتر ويغتابوا أكتر عشان يجيله فلوس أكتر. قول لي بقى دي فلوس حلال ولا حرام؟ خد المفاجأة بقى وبص على الآية دي: ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. أنت متخيل؟ ده هو بيستخدم الهمز واللمز لجمع الفلوس. سبحانك يا رب، أنا الآية منورة كأنها حصل النهاردة. فاللي بيتأمل بيبدأ يدرك الكلام ده ويستمتع. يا الله، أنا أنوي إن أنا أكون مع اللي بيقولوا للناس حسنا، أنوي إن أنا أكون من اللي بيتبعوا منهج الرسول الحق، ما بال أقوام يفعلون كذا وكذا، من غير ما أجيب اسم فلان أو اسم علان أو إن أنا أصنف فلان أو إن أنا أحط عليه حكم. فأنا ممكن أتكلم على حاجة غلط، يا جماعة في حد بيعمل كذا، الناس اللي بتعمل كذا ده طبيعي، لكن غيبة ونميمة بقى وطلع واعمل أعوذ بالله. فاللي بيتأمل مدرك الكلام ده، شايف الكلام ده. عشان كده للأسف اللي مش عارف الكلام ده هو مش واخد باله إن الناس اللي بتتبع المعلومات اللي متعلقة بالطاقة أو متعلقة بعلم النفس الحديث ومجال الوعي هم متأملين، فكل اللي بيحصل هم متجننين. هو في إيه؟ يعني أنا على فكرة هقول لكم سر تاني كده. مرة واحد بعت لي بعد المحاضرة الأخيرة اللي عملتها في القاهرة، شوف أنا بقالي قد إيه عمال أقدم معلومات وعمال أقدم حاجات في المجال بتاعنا، مجال النفس يعني. ففي ناس فكرت ان انا لو حد بدأ يطلع مثلا هجوم او يطلع كذا انت الكيرف عندك هينزل. لما عملنا المحاضرة اللي فاتت وفولت في خلال ساعتين، في حد بعت لي سلسلة من الشتايم لا تتخيلها، لدرجة انه قال ايه بقى: هو انت في ايه؟ انت شكلك بتستخدم السحر وبتستخدم الجن عشان المحاضرات تتقفل كده، اعوذ بالله من استخدام الجن. هو متجنن ان الحاجات بتعود بالخير ومتبرمج ان ده جن، فاعوذ بالله من الجن. هو ما يعودش غير الجن، فلا يرى اي شيء الا جن. من لا يتامل لما يلاقي حاجه مش مفهومه بالنسبه له تبقى جن، فتلاقيه راصص لك كده 500 حاجه يقول لك ده جن، الجذب جن والطاقه جن. ولا عارف زمان حد كان بيقول لي لما عملوا الطاقيه اللي هي الهات قال لك ده تشبه بالكفار فانت كده كافر وده حرام. لما عملوا الموبايلات او يا رب التليفون كان جن، الاله كاتبه جن، كل حاجه جن. انت مش متخيل ده. حتى بلاش بقى، انا هتكلم فيها بعدين. النقطة المهمة اللي عايز اقولها ان انا لو لقيت نفسي العلامات دي موجودة وانا فعلا كده لازم ادرس تأمل. مهم احط خطة ببساطة ان انا لازم ابدأ اتأمل اراديا. يعني ايه اراديا؟ اول وابسط طريقة من التأمل ان انت تقعد مع نفسك كده قاعدة هادية ايا كان شكل القعدة. اصلك لو عملت كده بقيت كافر. ها، اعملها كده، اعملها كده عشان ما تبقاش بوذي. خلاص كده مارس التأمل كده وانت عامل كده، لان لو لك عامل كده بقيت كافر، لكن كده عادي. ما علينا. المهم اي قعدة تريد ان تجلسها باي شكل وتغمض العين عشان توقف المشتتات اللي انت متعود عينك بتبص عليها كل شوية، وحط اي شيء ثم حافظ عليه في ذهنك فترة بتتأمله. التأمل عملية. اقدر اقول اللفظ القرآني بتاع التأمل، لان القرآن لانه دقيق بيوصف الوصف بكذا طريقة. فاكبر وصف يوصف به التأمل او اقرب معنى لكلمة تأمل هو الاستبصار او افلا يبصرون. عارف بسم الله، او النظر كمان. يعني انا النهاردة لو قلت ولتنظر نفس ما قدمت لغد، ده امر بالتأمل. انا ببص انا بقدم ايه لبكره،
فمش هعملها لما اقعد واغمض عيني كده وانظر عشان اتامل معايا. فده امر النظر. امر التدبر، اصلا انا وانا بتدبر، التدبر ببساطه عارفين قبل ودبر. انا لو عملت كده بس جبت نفترض اهي العلبه دي مثلا او ازازه الميه دي، لو انا عملت كده بص كده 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 كده، دي عمليه التدبر من غير تامل زي قلتها. عشان بس عايزك تفهم يعني ايه تامل. انا جبت الوش والقفا والجنب والاسفل، بس عمال اعمل كده من غير ما اتامل زي قلتها. لكن عمال اتامل واعمل عمليات عقليه لربط كل المعلومات اللي عمال اخدها، هو ده حرفيا عمليه التامل. فلو انت بدات بس تنمي عندك هذه المهاره، ان انا بتامل في المعلومات اللي بتتقال، بتامل في اي كلمه انا بسمعها. ركز معايا، بتامل ايه المحفز اللي بيحركني. انا هعمل لكم تامل النهارده. التامل ده مهم قوي وخطير قوي، ومن اهميته المفروض ان هو كان ينزل في الدورة مع البرنامج العملي، بس انا قلت هنزله في الاطلاق، والفيديو ده هقول للناس يشوفوه اللي في الدورة عشان الكل يستفيد منه. فانا مش حاطه في الدورة اصلا، رغم انه من اهم انواع التأملات اللي تعملها في حياتك، وهتصدم ناس كتير قوي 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 حرفيا. عارفين ديليسيبس؟ ده احد الاشخاص، ولكن في فيلم من الافلام اللي انا بحبها طلع الله يرحمه. انا النهارده مالي بسم الله. كان بيمثل دور جمال عبد الناصر احمد زكي. من كتر ما انا اكسايتد فالطاقه داخله في بعضها، فانتوا عارفين ايه، كل الخيوط دخلت كده ما شاء الله. فعملوا شفره كده، قال لهم اول ما اقول لكم كلمه ديليسيبس في الخطاب بتاعه جمال عبد الناصر هيحصل تأميم لقناة السويس لما كانت محتلة من الاحتلال. فأول ما قال كلمة ديليسيبس انطلقوا بمنتهى القوة وحصل التأميم. فأنا دلوقتي أطلقت كلمة ديليسيبس للفريق بتاعنا. اتفقنا ان انا اول ما اقول لهم ديليسيبس في اللايف يعملوا اطلاق للدورة. هتأكد بس دلوقتي دن. ودلوقتي بعد ما اطلقنا كلمة السر، الآن دورة أساسيات التأمل متاحة للجميع من أي مكان في العالم في أي وقت. تقدر على موقع أكاديمية عمارة تشترك عليها وتبدأ في جني ثمارها بمشيئة الله. وأدعو الله من كل قلبي إنها تبقى دورة نور لكل من يريد التطور في حياته، لكل من يريد عمل طفرة جديدة والانتقال إلى مستوى أعلى من المستوى اللي هو كان عايش فيه ماديا وحياتيا وفي كل المجالات، وحتى دينيا وروحانيا وفي علاقتك حتى بربنا سبحانه. وتكون نور لكل من يصدق في إنه يا رب أنا عايز أتبين، فأنا سامع ناس بتقول كلام وعندي دورة هي موجودة، أنا هدخل أشوفها بنفسي عشان أبقى تبينت، والإنفاق اللي أنا عملته ده يا رب إنفاق في سبيلك عشان أتبين وأفهم وأعرف. ويا رب تكون نور لي وتبقى نقلة حقيقية، فيشكر لله 1000 مرة إنه أخذ القرار ده. وللأسف معلش حتى كده رخمة شوية، وهيندم إنه أخره وكان متأخر عنه سنين للأسف، إلا لو ما كانش قعد سنين. فيا رب تكون بالنفع والخير على الجميع. ربنا يجعل كل أيامكم دايما سعادة ونعيم على الدوام. نرجع بقى لموضوعنا. فمن خطورة وأهمية التأمل إنه بيبدأ يخلي البني آدم غير قابل لإنه يقاد زي القطيع، عشان كده بيتحارب. وبالمناسبة ده هو مش بيتحارب من الشيطان بس، ده بيتحارب حتى من بعض الناس اللي قاصدين يحطوا تأملات سيئة على الانترنت بمشاهد غريبة عشان يدوا فرصة للي بيهاجم يقصها ويهاجم عشان تبعد الناس عن الموضوع ده، فيفضلوا زي القطيع بيتم التحكم فيهم بصورة للأسف سلبية من غير ما يكون، لأن أي حد متأمل مستحيل حد يتحكم فيه.
يعني انا هقول لك معلومه اهو، لما انا ادرب الناس اللي بيسمعوني على التامل، انا بدربهم ما يسمعوش كلامي، هيفكر في اللي بقوله، ولو مقتنع بيه هياخده، ولو مش مقتنع اكس، وانا بشجعهم على كده. بل بالعكس بدي هدايا للي بيطلع عندي اخطاء، لانه متامل ومتبين ومفكر. فاللي انا اقصده، لا يمكن حد ضعيف يدعو الناس للتامل. من يدعو الناس للتامل هو القوي اللي عاوز يفيدك. اللي ضعيف فمش قادر يقنع، ركز معايا، مش قادر يقنع، يوم ما تفكرش، اوعى تتامل، لا لا لا. انا بشوف اللي بيتاملوا بيبعدوا عن الكلام اللي بقوله، فابعد عنه، هتروح في داهيه. شفت كل اللي تاملوا وقفوا الموروث اللي كنا بنعمله. طب انت مين قالك انه كان صح او غلط؟ ما في بلاوي موجوده باسم الدين، ومعظم اللي انت فاكره باسم الدين ممكن ما يطلعش باسم الدين اصلا. لن تستطيع اكتشاف الكذب والخداع، وانا بتكلم على كل دين، كل دين، حتى اللي بيعبدوا الصرصار، لن تستطيع اكتشاف الخداع الا لما تتامل. ولا يعني ينفي احدا هذه القاعده او هذا الراي. حلو، ما حدش طالع منها ولا حد مستثنى منها، لا استثني احدا، انجاز التعبير. فانتبه. اشكرك انك فكرتني اشرب. انتبه من الجزئيه دي. بسم الله. انتبه من الجزئية دي، وانتبه كمان ان انت، حاضر يا رندا، حاضر يا حبيبتي، ان انت تبقى دايما بتسأل نفسك سؤال: طالما حياتي الحالية في تعاملاتي مثلا، او في اموري المادية، او في تعاملي مع ذاتي والثقة والنفس والمشاعر والضيق والحزن والسعادة والفرح، او التطور المجتمعي مش زي ما انا عايز، فحتما في حاجة ناقصة. حتما في حاجة ناقصة، او في حاجة انا مش عارفها، او حاجة بعملها غلط. يبقى مهم اجرب واشوف حاجات مختلفة جديدة. طالما هي مختلفة عن اللي كنت بعمله، فحتما هتعمل نتيجة غير اللي انا عليها. ده حتى لو هي غلط، يعني ركز معايا كده، لو هي حاجة غلط فانا بعملها وانا ما كنتش بعملها، هتديني نتيجة اسوأ. حلو. ولو انا طلعت هي حلوة، هتديني نتيجة اعلى. فمهم اكون مدرك. بس في نقطة مهمة، خلي بالك، عشان الشيطان لاعب لعبة انا شرحه بالتفصيل في الدورة. هي اسوأ معيارها ايه؟ ايه يعني ايه اسوأ معيارها ايه؟ اوعى تاخد ان اسوأ معيار مشاعري. ازاي؟ لان اي حد على وجه الارض حياته سيئة، اذا هو مراكم طاقات ومشاعر جوه. فاول ما هيدخل يبدأ مرحلة التطوير، كله هيطلع. فهيقعد احيانا بيعاني من الم مشاعري لغايه ما يفرغ كل الكتم ده. يقوم تعيت داخل الشيطان، هوبا، شفت الالم اللي انت فيه، عشان انت بتفرغ. خدها قاعده كده، من يتامل عارفها. درجه وجعك بتبين لك درجه الطاقه السلبيه اللي عندك ودرجه التخزين. هعيد الجمله تاني: درجة ألمك أو عذابك لو خدناها بألفاظ القرآن بتبين درجة الطاقة السلبية اللي عندك ودرجة التخزين. يعني الطاقة السلبية كميتها كبيرة وبتخزنها بقى لها فترة. فإذا بتتألم قوي، ده إشارة إن في طاقات كتير متخزنة جوه، فلازم تسيبها وتخرج. وأنا عشان كده عامل تأمل قوي في العملي في الحتة دي بالذات، عشان تقدر بسرعة تعديها وما تعانيش منها فترة طويلة. ودي من أساسيات التأمل. انتوا عارفين ناس كتير كمان من اللي واخدين كورسات ودخل على التأمل فجأة، اللي هو سمع كلمة تأمل، يلا غمض عينك، فبيغمض عينه وبيعمل كده، وتلاقيه بعد فترة هو أصلا ما عرفش أساسيات.
لما بيحضر المعلومات الاساسيه دي يقول يا انا يا ريتني عرفت المعلومات دي كلها من زمان. عشان كده نصيحه من القلب، حتى لو انت فعلا متمرس بقالك فتره، لو انت متمرس بقالك فتره هتلاقي معلومات انت عارفها في الدوره واساسيه بالنسبه لك، ده طبيعي. بس حتما هتلاقي معلومات ما كنتش تعرفها، هتعمل تطوير عندك جدا ده لو انت متمرس. فعشان كده نصيحتي هي ايه؟ ايا كان معلوماتك قبل كده عن التامل، صفر العداد صفر، ادخل كانك ما تعرفش اي حاجه. وفي نقطه مهمه بيعملها الشيطان بقى، انك هتلاقي في معلومه ما انا عارفها، انا بطبقها ولا لا؟ لان في خدعه بتحصل في العقل. طب ما انا عارف، هو مفيش جديد. دي خدعه بتحصل كبيره قوي، وقعت ناس كتير. ما هو اصلا انت عشان يمكن ساعات كنت مره لسه بقولها لحد من يومين كده، بقول له هو انا النهارده لو جالي واحد حياته متلخبطه ومناعته سيئه في الارض ومرهق جدا وتعبان وعينيه حمراء، وانا عمال اساله، لقيته بياكل اكل صحي، لقيته بيروح الجيم، ولقيته مهتم بيعمل تأملات، وطاقته بيعمل حاجات ذات طاقة عالية، وبيقرأ كتب حلوة، مهتم بدراسته، بس متبهدل صحيا. فوجدت ان هو بينام طول النهار وبيصحى طول الليل، وساعات بيسهر يسهر يسهر لغاية لما الشمس تطلع ويدخل ينام. حلو كده؟ فانا اكتشفت ان ده اكبر خطأ هو بيعمله. فقمت قايل له حبيبي انا عايزك تنام بدري، مع غروب الشمس كده في الليل مهم تنام على الأقل 4 إلى 5 ساعات في ظلام الليل. ويا سلام لو المكان مظلم، لأن في غدد ما بتشتغلش أصلا إلا في فترة الليل وفي الظلام، عشان تعالج جسمك وتبدأ تعمل له ريستارت وتبدأ تصحصحه وترجعه للأصل تاني. فنام بدري واصحى بدري. قام هو قايل لي ايه المعلومة دي؟ ما معروفة، ما فيش جديد. اهو بالظبط في ناس بتعمل كده بالظبط. يا عم جديد وقديم ايه؟ انت اعمل دي اللي موقعاك. مفيش حاجه اسمها جديد وقديم. عارفين خدعه جديد وقديم؟ الناس كلها بتدور على الجديد، بتدور على الجديد. يعني في بعض الناس يقول لي ايه يا دكتور مفيش جديد، ايه جديدك؟ اقول له هو انت شفت القديم وطبقته؟ يوم ساكت. طب انت لما طبقته النتائج حصلت في حياتك ولا شفته كده وخلاص؟ ارجع اللي انت شايفه قديم ده وركنه بقالك فتره وخده اعتبره جديد، لانك مش عامل له ابلاي في حياتك، مش مطبقه، وطبقه. وانا بقولها دلوقتي كلمه مسؤول عنها قدام ربنا، ربنا هيحاسبني عنها يوم القيامه، عشان ربنا عارف انا بعمل ايه. في حاجات ممكن تبقى اول مره تعرفوها عني او اول مره اقولها، ان انا بعنايه بختار اي حاجه بعملها، سواء يعني على حاجات نازله على اليوتيوب، يعني بختار بعنايه انها تعرف تفيد اي حد ما عندوش فلوس بصدق، انها تنقله حرفيا بما يرضي الله، تخليه يعرف يكسب ويعمل بيزنس عشان يعرف ينفق فياخد المزيد ويستفيد من الحاجات الاعلى. واللي بيتابعني بصدق بقاله فتره هيعرف ان انا ما عنديش حاجه اسمها مجانيه، ان حتى المجانيه انا بقدم فيها معلومات والله ممكن تكون مش موجوده في الدورات المدفوعه، لان دي انا واخدها عهد قدام ربنا كده. لان في يوم من الايام مريت بفتره ما كنتش معايا فلوس اخد كورسات، ولا معايا فلوس حد يساعدني معايا، كنت عايز حد بس يديني حاجه فعلا حقيقيه، مش مجرد بس بيعمل دعايه وخلاص من غير ما يقدم معلومه حقيقيه. لا، هعمل دعايه بس هقدم معلومه تاخدك من المكان اللي انت فيه تطلعك لاعلى. فانا هقول اهو الكلمه اللي ساسال عنها قدام ربنا: المحتوى اللي موجود عندي على قناه او تشانل دكتور احمد عماره فيها معلومات حرفيا تخليك تقدر تعمل دخل اعلى من الدخل اللي انت بتاخده اضعاف، وتخليك قادر انك تكون بتعمل فلوس، مستقر ماديا، وتعرف كمان تشتري كورسات وتطور اكتر واكتر واكتر. فلو ده ما حصلش اعرف انك موهوم، والتأمل اللي هنعمله بعد شوية متعلق بالموضوع ده. انا عشان كده سبت التأمل ده، قلت خليه في الحلقة بتاعت الاطلاق عشان تبقى عندك مهارة التأمل وتبدأ بالتأمل ده، لانه هو اللي هيعمل لك النقلة الحقيقية لما مداركك تبدأ تدرك ايه ده صحيح، ده انا كنت مخدوع ومش واخد بالي. فمهم تكون واخد بالك من الجزئية دي، ان المعلومة اللي انت ما طبقتهاش وما جنتش ثمارها هي دي اللي انت
لما تبدأ تعيد تاني التأمل فيها وتمسكها، طب أنا لما طبقتها قد أكون ما أحسنتش التطبيق بتاعها أو ما أتقنتش التطبيق، فيلا ما نشوف تاني كده وابدأ أحط خطتي، هتلاقي تطور عمال يحصل في حياتك شيئا بعد شيء بمشيئة الله. طيب في نقطة مهمة قوي، لو أنا قلت وركز كويس قوي حاجة كده، كنت مرة ما بحبش الكلمة دي بس هي دلوقتي مكانها، مع اني ما بحبهاش والله، بعتبرها مش حلوة بس هي مكانها. بسم الله. عارفين كلمة قصف جبهة؟ انا ما بحبهاش لان بعتبر ان فيها تعالي بصراحة، بس انا في حد كده كنت بتناقش معاه وانا بحبه، يعني ما فيش بينا عداوة، فقلتها له كده عشان بحب، ما فيش عارف لو بعيد عني ولا حد يعني ممكن يزعل او يحسها ان انا بتعالى عليه ما كنتش قلتها له، بس لان بينا وبينا كده مودة وحب يعني قمت رازعها له كده. شوف قصف جبهة. جه في مرة بيقول لي هو ايه اهمية التأمل ده؟ يعني انا هستفيد منه ايه في حياتي؟ قلت له هسألك سؤال. الآية المحكمة اللي ربنا قالها وقالها بصياغتين وهي ملخص اللي في حياة الناس كلها اللي ممكن يطورهم ويعمل لهم نقلة نوعية في حياتهم، آيتين، وكل آيات القرآن ماشية على الآيتين دول. يعني أنا بعتبر إن دول اللب أو الجدر اللي معظم آيات القرآن في التطوير بتخدم عليهم. فهي آيات محكمة بأدق أنواع الإحكام. أول آية: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. تاني آية بصياغة تانية عشان تتأمل فيها: ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. طرق التغيير دي كلها بقى الآيات كلها بتخدم عليها. خلاص كده؟ فقمت سأله في التوقيت ده سؤال: قول لي بالله عليك، هو أنت هتغير ما في نفسك إزاي؟ قال لي إيه؟ قلت له يلا اقعد كده غير ما في نفسك من غير ما تستخدم التأمل. قام ساكت، قصف جبهة صح؟ حتى من الصدمة ما عرفش يرد، بقى قاعد يضحك. لن تستطيع تغيير الداخل إلا بالتأمل. يلا يا سيدي، فهمت ليه الشيطان بيحارب الموضوع ده؟ فهمت ليه الشيطان بيستخدم الأسلوب اللي ربنا قال لنا عليه: إنما ذلكم الشيطان يخوف، شرك، كفر. قال يعني هتبقى كده اهو، انت النهارده قعدت عملت كده بقيت بوذي، اعوذ بالله، استغفر العظيم يا رب. يعني ده انا مره خليني ادي خبطه كده بقى، ايه خبطه حلوه. عارفين واحد صديقي، الشخص ده بيعبد يعني هو من ديانه كده غريبه شويه، بيعبد حاجه من الحشرات، وهو اصلا مش عربي اصلا يعني. بس عمل حاجه حلوه فرحتني جدا وحسيت فيها بامتنان وشكرت لله عليها قوي، وبقيت مطمئن وباركت له. هو بيعبد الحشرة او المخلوق ده، وهو وعيلته يعني عندهم طيار كده بيعبدوه. فجه في يوم العيد لقيته لابس الجلابية البيضة ومعاه سجادة زي بتاعة الصلاة، وجاي قام قايل لي انا النهارده مش واكل. كنا في العيد بتاع بعد الصيام يعني، فقام قايل لي انا مش واكل النهارده، انا صايم وجاي عشان احتفل معاك. فانا بصيت له قلت له انت صايم؟ قال لي اه. قلت له لابس اللبس ده؟ قال لي قلت له الف مبروك، انت كده دخلت الجنه. قال لي ايه؟ قلت له انت كده زينا، انت كده زينا، الف مبروك. حلو كده. وكان معايا واحد صاحبي قلت له بسم الله ما شاء الله انا فرحان جدا، يعني جورج ده دخل معانا خلاص هو كده هيخش الجنه من فضل الله. ايه تجننت ازاي كده؟ قلت له بس. قال لي يا عم هو اسلم؟ قلت له لا. طب قال الشهاده؟ قلت له لا. طب بيصلي؟ قلت له لا. هو كان ماسك السجاده وحطها وقعد معانا في الصلاه وكان صايم وكان لابس الجلابيه البيضاء، ما كده هيخش الجنه زينا. قال لي يا عم ازاي يا عم، ده في تشريع وفي دين وفي خطوات، هو في ايه؟ قلت له ايوه، عايزك يا متامل ركز معايا.
قلت له هو انتوا بتخرجوا الناس من الدين باي شكل هبل؟ عمل كده بقى بوذي، ولو حد عمل كده مش هتخليه مسلم؟ انت بس باي حاجه هبله بتخرج الناس من المله كده بسهوله، فهمت انه منهج شيطاني؟ يعني النهارده لقيت واحد عامل كده خرج من المله وبقى كافر وبقى بوذي، لكن واحد تاني قاعد عامل كده ولا واخد وضع السجود عشان حد قال له لو عملت كده هتفرغ طاقه في الارض فراح عاملها كده هيخش الجنه، ما هو بياخد شكل المسلمين اهو. ولا انت في ايه بالظبط؟ فهمت ان الشيطان هو اللي بيحرك الدنيا؟ فهمت ان الشيطان بيلعب والناس دي مش فاهمه دين اصلا؟ يعني انت لو تتبعت اللي بيعمل كده والله ما هو فاهم دين، هو عارف كويس قوي ازاي يخرج الناس من المله، ازاي يكفرهم، ازاي يشيطنهم، لكن ما يعرفش اي تشريع. عشان كده هتشكر ربنا طول الوقت ان ربنا هو اللي بيحكم، هو الحكم الحق لهذا الكون، وهو اللي بيحاسب. عارف في آية في القرآن لو تملكون خزائن رحمة ربك لأمسكتم خشية الإنفاق. خليني بس عشان أبقى قلت الآية مظبوطة ما تبقاش من الذاكرة، ساعات الذاكرة بنسى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. أهي الناس دي كده، هم قاعدين مين ده يا عم؟ ده هيخش جهنم. ما في هم لو يعني هم شايفين نفسهم المتحدثين باسم الدين وبيكفروا كل الناس، يعني مش ممكن. وكان الإنسان قتورا. يلا اطلع، عملت أي شكل تبقى كافر. حد مثلا لقاني عامل كده اعوذ بالله شرك، يا عم شرك ايه يا ابو شرك؟ انت مش فاهم حتى يعني ايه شرك. والله العظيم ما هو فاهم يعني ايه شرك. ما علينا. المهم، فالنقطة المهمة اللي عايزك تبقى واخد بالك منها بقى ان انت تحط خطتك من النهاردة ان انا اولوياتي ان انا افهم ايه التأمل ده وابدأ اتدرب عليه وفق المتاح معايا دلوقتي، وبصدق كل ما قدرت ان انا انفق للتعلم انفق وتعلم، لان ده انا بقولها لك اهو، دي مهارة واجب فرض عين بالمصطلحات بقى الدينية اللي هتعودنا عليها او درسناها لما كنا في الازهر. فرض عين على كل اب وكل ام ان هم يدربوا اولادهم عليها، وعلى كل انسان انه يبدأ يمارسها ويتدبر فيها ويتقنها، عشان على الاقل هيفهم كل انواع التأمل فيبقى عارف منه الغث من السمين، اللي ملوش لازمة من المفيد، لان كلهم تأملات على فكرة. ويبدأ ساعتها لما يكون بيشوف حاجات موجودة اونلاين يدرك ايه الحاجات الصح وايه الحاجات اللي ممكن تبقى فيها لعبة او الحاجات اللي تضر. وانا باكد اهو، انا جالي ناس في جلسات حصل لهم مشاكل عقلية من حاجات موجودة اونلاين مجانية موضوعة علشان تضر. ما خلي بالك، خدها قاعدة كده، اي متأمل بوعي او اي، حتى انا اسف في اللفظ اللي هقوله، اي ذكي فهمها، اي شيء ينفع يفيد اذا ينفع يضر. هعيد الجملة تاني، اي شيء ينفع يفيد اذا ممكن حد يستغله يخليه يضر. طالما بيعمل افكت، طالما بيعمل تأثير، اذا واقع في الضدين. ومن كل شيء خلقنا زوجين. فسلم نفسي كده بقى، واي حاجة تقابلني الفضول ياخدني او رايح اطبقها وانا ما اعرفش ايه، لا. زي ما في تدريبات ممكن تتعمل مديتيشن عشان تعلي الذاكرة وتقربك من ربنا، ممكن يعمل لك تأمل يخليك يجيلك مشكلة عقلية وانت قاعد عمال تعمله كل يوم انت مش فاهم انت ايه اللي انت عمال تعمله. وممكن يعمل لك تأمل يخليك تبقى يبدأ يبرمج لك عقلك عشان تبقى كافر بالإله وانت عمال يتلعب في عقلك ومش فاهم. ودلوقتي ما اكثر اللي بيتابع دلوقتي بقى في ناس قاعدين مخصوص عشان يشوهوا اي حاجة متعلقة بالحاجات المفيدة. انت نفسك شوف كده، اي حد هيقدم حاجة مفيدة. كان في مجموعة من العلماء، هو للأسف أحد أصدقائي يعرف واحد منهم،
شغالين بقالهم فترة على بحث لعلاج مرض السرطان، وحققوا نتائج مذهلة جدا فيه، وكانوا مسافرين البرازيل على طيارة عادية كان فيها أكتر من 70 واحد عشان يقدموا البحث ده في المؤتمر. سبحانك يا رب، الطيارة وقعت بيهم وكلهم ماتوا. والحادثة دي حصلت 3 مرات في خلال ال10 سنين اللي فاتوا. ابحث عن الطيارة اللي وقعت في البرازيل قريب من حوالي كذا أسبوع كده. فزي ما في شياطين بتسعى لمنع أي حاجة مفيدة أو لمنع أي حاجة ممكن تحقق نجاحات عند الناس بأي طرق، في ناس تانية بتسعى أنها تفيد الناس وتحقق نفع وتحقق إفادة وتحقق رجوع للأصل وللفطرة وللطبيعة. والذكي هيبقى فاهم المعادلة ماشية إزاي، وعارف الصراع الأزلي ما بين الخير والشر، وعارف علامات اللي ماشي بالخير وعلامات اللي ماشي بالشر، وبيقدر يدرك ويفهم الكلام ده. خلينا قبل ما نعمل تأمل هقول مفاجأة تانية، أو خليني الأول قبل ما أقول المفاجأة أقول أسامي الناس اللي فازوا. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا حطيتهم فين؟ بسم الله، ثانية واحدة. أولا الناس اللي فازوا أنا نزلنا مسابقتين. أول مسابقة يا ترى اسم الدورة إيه؟ فأول شخص فاز مروة عمر، وقالت التأمل بقيادة الشخص والسرحان بقيادة الشيطان، كورس التأمل. فألف مبروك يا مروة، أنت فزتي. ABD يوز باشي، عبد يوز باشي. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي أنفسكم أفلا تبصرون، صدق الله العظيم، كل البشر بلا استثناء بيعملوا التأمل. ألف مبروك يا حبيبي، أنت فزت معانا. وبليست زينب، الخيال والتأمل بقيادة الشخص نفسه أو بقيادة الشيطان. فألف ألف مبروك، دول ال3 أشخاص اللي فازوا بالدورة هدية من أول مسابقة نزلناها. أول إعلان لما نزل يا ترى الدورة اسمها إيه، وأنا بعت لهم بنفسي رسالة صوتية من الأكاونت الشخصي بتاعي اللي هو الفيريفايد، وبعت لهم رسالة بصوتي عاوزهم يردوا على الرسالة دي علشان الشباب يأكتفوا لهم الدورة، وإن شاء الله هتتأكتف يوم 28 بمشيئة الله. عملنا مسابقة تانية النهاردة كمان عشان عايز أفيد الناس، مع في دمي الموضوع ده، فعملنا مسابقة تانية برضو النهاردة. المسابقة دي هي معلومات من جوه الكورس. فأنا اللي قال حاجات شبيهة تأمل وقال حاجة شبيهة باللي أنا عايزه، اعتبرت أنه هو فاز، واخترت منهم أشخاص. فدول ال3 أشخاص اللي أنا اخترتهم علشان يفوزوا معانا كمان بالدورة هدية، دورة أساسيات التأمل. أول حد اسمه خالد مصطفى. خالد مصطفى قال إيه؟ التأمل ده نوعه إيه؟ لما نزلنا إيه نوع التأمل اللي بيتعمل، لما شرحته قلت ده نوع إيه التأمل ده؟ نوع التأمل الذهني أو المايندفولنس مديتيشن. وعلى فكرة المايندفولنس يمكن نقدر نسميها الحضور الذهني أكبر أو أقرب معنى أنا أفضله للمعنى ده. فلأنه بيركز في اللحظة الحالية اللي هو الحاضر، لما حضرتك بتقول الموجة بتيجي وبتروح، وركز في صوت الموج ولون البحر والرمل وشكل السماء مع البحر، وإنه باين لي ملوش حدود ولا نهاية. فبركز على حالي والآن وبتصل بالله لأنه في داخلنا وبيتغلغل في كل شيء حوالينا، وأستشعر به وعلى عظمته في كل شيء في الكون. فأنا أشكرك، أنت أجبت إجابة صحيحة، هو نوع التأمل الذهني. وانا يمكن عندي تحفظ كده لما اقول كلمه ربنا في داخلنا، ان انا ما ينفعش احدد ربنا في مكان، ولكن ربنا في كل شيء. فاذا خدناها بالمعنى ده فيبقى ده المعنى الاقرب للصواب. بس انا عندي تحفظ كده ان انا على ربنا بالذات ما بحبش اقول غير الكلام اللي ربنا قاله عن نفسه في كتابه، علشان ما يبقاش المعنى مخالف للاصل. واللي خد كورس قوانين الاستحقاق عارف ان الحته دي فيها خطوره او خط احمر، لأن ربنا حتى قال في القرآن حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق. فأنا عشان ما أدخلش في أي معاني بقول الألفاظ اللي ربنا قالها عن نفسه، ما بقولش أي حاجة تانية. الفائزة التانية مزلين سمية أو مزليني سمية، تأمل اليقظة الذهنية. وظبطي حرف الضاد يا سمية بدل ما كنسل الدورة، وأنا ما خدتش بالي دلوقتي.
يعني لو انا كنت شفتها كنت ما بعتلكيش، يلا بهزر. تأمل اليقظة الذهنية. والثالث سما دي اتش، تأمل اليقظة برضو والتركيز. لا ده كده لا، والله العظيم ده لو انا شفتها كنت كلتك. يلا. ما خدتش بالي، كنت مستعجل وانا بختار العشوائي سريعا، فما خدتش بالي من اليقظة بالظا، حرف الظا مش الضاد. ماشي، عارف ان في بعض الدول بتكتبها كده، بس ده يعتبر مش الرسم الصح او الرسم الحقيقي ليهم. كده في 6 اشخاص فازوا معانا في دورة التأمل، وانا بعت لهم ال6. هتلاقوا الرسالة الصوتية مني من الاكونت الشخصي بتاعي عندكم، وابعت لي بس رد على الرسالة اللي جات لك على انستجرام. بعت لكم على انستجرام رسالة صوتية مني. اللي بيقول ازاي اشترك، هتلاقي دلوقتي في اللايف عاملين الشباب بن كده، دورة اساسيات التأمل على عمارة اكاديمي. ممكن لو الشباب يحطوا لي الاكاديمية هنا، عمارة شرطة academy.com، هتدخل عليها تشترك او تتواصل مع خدمة العملاء اللي موجودة. يعني انت لو عندي حتى على الانستجرام دلوقتي، ادخل على البايو، هتدخل على لينك الاكاديمية، هتاخدك في الاكاديمية، هتلاقي اعلان الدورة، وتقدر تشترك بسهولة من الدورة وتبدأ الان في مشاهدتها بمشيئة الله. وعايز كمان اقول حاجة حلوة كمان دلوقتي. ثانية واحدة بعد اذنكم، عشان كمان ايه، انا عايز المعلومات دقيقة. ان شاء الله في اخر السنة هنعمل دورة سينكرونايز، يعني هتبقى تاني مرة تتعمل السنة دي، هتتعمل في دبي بمشيئة الله في آخر شهر 11. والحجز النهاردة بنفتتحه، ودي أول مرة نعلن عنه، لدورة سينكرونايز اللي هتتعمل بتطويرات جديدة وإضافات أول مرة أقدمها فيها بمشيئة الله. أنتوا عارفين أنا بحب دايما كل مرة كده إيه، بضيف حاجات أكتر بحيث تبقى الاستفادة أكثر دقة وأكثر نفع للآخرين. هتبقى 5 أيام من يوم 28 نوفمبر، 28/11، يبقى 28 و29 و30 و1 و2، 5 أيام. بصوا بقى، 5 أيام من الصبح لبالليل، في أيام بنقعد فيها 10 ساعات مع بعض. فرمطة. عارفين اللي بيروح يعمل مساج فيدخل كده يتفرمط ويطلع؟ هي الدورة دي بالظبط كده، سينكرونايز ريتريت. انت جاي تتغسل حرفيا، لان معظم اللي بيتعمل بكون انا اللي بعمله، فاحنا قاعدين مع بعض بقى غسيل ومكوى. بنعمل يعني تدريبات قوية جدا، بقعد اتعمق فيها يوم بعد يوم بعد يوم بعد يوم، علشان تعمل اكبر نقلة وافادة في حياتك. وان شاء الله الاعلانات هتبدأ تنزل، هنبدأ ننزل اعلانات الايام اللي جاية اللي عايز يعرف مزيد من التفاصيل. بس عشان ايه ما اخدش وقت في الحتة دي على الدورة. ولكن سينكرونايز خلاص يوم 28 نوفمبر القادم بمشيئة الله في دبي، فاللي عاوز يحضر وناوي يستعد من الآن، ويلا عشان نلتقي لايف وتكون من السابقين، وتعيش بقى طعم مختلف تماما عن دورات الأكاديمية المسجلة. المسجل له روح وله فوائد، واللايف له روح تانية خالص وليها فوائد، واللي جرب واللي داق هو اللي عارف. هنعمل دلوقتي تأمل. التأمل ده همهد له شوية. هو انت تعرف ايه عن النفاق؟ وهل تأملت بصدق انت فعلا حقيقي ولا منافق؟ ولازم تسميها بأساميها عشان تعرف تستفيد من اللي انا هقوله. ما تجملش، ما تزينش. في آية قرآنية بحبها قوي بتقول: بسم الله الرحمن الرحيم، حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. فكل ما سميت الحاجة بأساميها حتى لو هي سلبية، الأفعال اللي بتعملها، كل ما النفور الذاتي اللي ربنا حاطته لنا جوه لكره الفسوق اشتغل معاك لأنك تبعد عن الخاصية دي. يقوم داخل الشيطان بقى يخليك تبدأ تبرر
عشان تزين وتقول لا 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 ده انا مش كذا، فتبدأ تزين فالنفور ما يشتغلش، فتفضل تقع فيها كتير. فانا عايز هنا اشرح معنى كده اكتشفته كتير في الجلسات للأسف، وهقولها بحب، والناس كتير بقالهم فترة بياخدوا كورسات قدر الشيطان يوقعهم فيها، وهي النفاق. يعني ايه النفاق؟ هديك مثالين. يدخل الشخص عندي الجلسة مثلا، ازيك يا دكتور، انا بصراحة حياتي اتغيرت بسم الله ما شاء الله، انت عملتي نقلة كبيرة في حياتي، وانا استفدت منك جدا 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 جدا، والكورسات انا بسمعك بقالي 10 سنين، واشكرك من كل قلبي، ويعني ودعاوي وكلام كبير. او انا قاعد كده، طيب قول لي كده ايه اللي انت عملته في حياتك وايه التطويرات؟ ها، انا اتطورت الحمد لله. ايوه، قول لي بس كده ايه التطويرات والنقلات اللي انت عملتها في حياتك واللي فعلا لمستها باللي انت عمال تقوله ده. الحمد لله بقيت بعرف اتامل، بقيت مبسوط، ما عادش بزعل. طيب علاقتك بماما عامله ايه؟ زي الزفت. طب تعاملك مع المال عامل ازاي؟ بايظ. طب مع عاداتك سيئه. طيب مع الذكريات مخزن وموجوع وبيتألم وبيكتم. ايه ده؟ ايه ده؟ ده بيحصل لمن لا يتأمل، ان بيدخل الشيطان يحط له اسم انا زي الفل. معظم اللي بيشوفني الآن واقع في الموضوع ده نفاق. عشان كده بيستحق أن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد له نصيرا. خلي بالك، احنا متعودين على الشكل الدارج للمنافق، وده منافق برضو، اللي هو يكون مثلا كافر ويقول لك انا مؤمن ويخبي. ده نفاق برضو. ان انا اكون عايز اضرك وعايز اذيك، فاجي ابتسم في وشك واقول لك دي حلوه ومفيده، فانافقك واقول لك كلام عكس اللي انا اضمره تجاهك. انا بكرهك فاقول لك لا انا بحبك، ده انت حبيبي، ده انت افضل حد عندي، بس انا من جوه بكرهك وبلعنك. ده نفاق. بس النفاق اللي بيضر اشخاص كتير، وده نوع من النفاق برضو، النفاق الذاتي. ان انا ابقى حياتي بايظه وعمال اضيع وقت، وفعلا ما بعملش السعي الحقيقي بجد، ومش لامس النتائج الحقيقيه بجد، واقول انا زي الفل، انا بقيت من الواعيين، انا واعي. يدول وعيهم قليل، اعوذ بالله. فالنفاق ده نفاق مؤذي، وبيخلي الشخص مشكلته ايه بقى؟ ان الشخص بيتوهم ان انا زي الفل، ويفضل في صراعات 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 سنوات عنده. عارف كده، بقولها لهم دايما، بص عليا كده وما تضحكش. هو دلوقتي حياته ملخبطه، مواعيده بايظه، مزنوق ماديا، متألم، موجوع، علاقاته فيها كذا كذا كذا، ايا كان. يقول لا بقى خلاص، انا لازم احط خطه وهقف، ما عادش ينفع الكلام ده بجد، لازم اخد اكشن. فيقعد مع نفسه يقول انا هعمل كذا وهعمل كذا. ايه ده لو عملت دي هتبقى حياتي زي الفل، وفعلا لو عملت ده هتبقى رائعه، ولو عملت ده هتبقى جميله، الله، ولو عملت ده هتبقى حلوه جدا، ده حياتي جميله قوي، ده انا فعلا هتطور، ده انا فعلا هبقى جميل. وينام ويصحى تاني يوم الصبح يعمل حاجه واحده منهم، انا زي الفل، انا واحد جديد، انا انسان رائع، السلام، انا 100 وشكرا بقى. وبعد 4 ايام بالظبط يرجع للي هو بيعمله، بس محافظ على انا 100، انا زي الفل، انا جميل، انا حلو جدا، انا لا، ده انا عندي خطط، ده انا هعمل وهعمل وهعمل وهعمل. سيبه شهر 2 3 في الوهم بتاع النفاق ده، عمال ينزل في الدرك الاسفل من النار. والاسفل المقصود بيها هنا انه عمال ينزل من اسفل اللي فات لاسفل اللي بعديه، ثم اللي بعديه اسفل، ثم اللي بعديه اسفل، وهو مش واخد باله. الكيرف عمال ينزل من اسفل الى اسفل، بس هو لا لا لا، ده انا بعمل تأملات، ده انا خدت كل الكورسات، انت ما تعرفش كل الكورسات عندي بسم الله ما شاء الله، ده انا حضرت الكورس كذا. طب انت طبقت منه ايه؟ هو كان حلو، نعم،
ده كان جميل، انا حضرت لك كل حلقات اليوتيوب بتاعتك. ايوه وبعدين؟ بس حياتي السينمائية، اصل انا مش قادرة ومعيش فلوس اشتري كورسات. نعم نعم، اهو ده بقى نوع النفاق اللي عاوزك تدركه، اللي هو انا قريت، انا عملت اللي عليا، انا عملت كل حاجة بس مفيش نتائج. ده نفاق برضه، لانك لو قلت انا عملت كل حاجة انت كاذب، ده نفاق. لسه في 500 الف حاجة ما اتعملتش. فنوع النفاق ده عاوزك من النهاردة تدركه عشان تعمل وقفة حقيقية بالتأمل اللي هنعمله الآن مع بعض بمشيئة الله. شباب ممكن تجهزوا موسيقى لو سمحتوا؟ لا طلع لي اللي انت طلعتها تاني عشان ما شفتهاش بعد اذنك. بسم الله. يلا احنا الان دلوقتي ما شاء الله 900 و 9400 شخص مع بعض على اللايف. يلا كلنا بطاقة الجماعة كده، أحبة في الله متلاقين من كل أرجاء الأرض. شوف كل حد مننا دلوقتي موجود فين في العالم. اعمل دعوة لأصدقائك بسرعة، شير عشان اللي عايز يجي معانا. كل ما كترنا العدد أكتر كل ما التأمل بقى أكثر إفادة. بسرعة معانا دقيقة دلوقتي، اللي عايز يشير يلحق يجمع أكبر عدد من الناس كمان بإذن الله. بسم الله. عايزك تقعد قعدة مريحة اللي انت عايزها بقى. اختار، عندك باكج: قعدة بوذية، قعدة هندوسية، قعدة مجوسية، قعدة إسلامية، قعدة محلية، قعدة بتنجانية، أي قعدة انت عايزها. أما أقول لك تشغل يا جميل. هدئ النفس كده. يا سلام لو ينفع تحط سماعات في ودنك يبقى كويس. اتأكد ان مفيش اي مشتتات حواليك. يا سلام لو العيلة دلوقتي تقدر تخليهم كلهم يقعدوا مع بعض كده، الأب والأم والأولاد مع بعض، تبقى رائعة جدا لو كلكم قاعدين مع بعض، طاقتكم كلها معانا. لما الفيديو ينزل على الإنترنت إن شاء الله اعملوا كده برضو، جمعوا بعض كده وابدأوا كلكم مجموعة أصدقاء اعملوا مع بعض. ممكن تتوجع جوه التأمل، سيب المشاعر تخرج. لو حسيت بألم ابكي، متمسكش نفسك خالص. ولو في دموع سيبها تنزل. خليك حر، اترك نفسك الآن بصدق تاخد الصدمات اللي هنتكلم فيها. واجه نفسك بحقيقية بصدق إذا كنت فعلا ناوي تعمل نقلة كبيرة في حياتك وتبقى مستفيد. والتأمل ده عايزك بعد كده تاخده، محدش يقصه ويحطه لوحده على النت. ده هيفضل جوه التأمل ده. انت عايزه ممكن تاخده لوحدك تسجله وتخليه معك انت بس، ما حدش ينزله لوحده في اي مكان تاني. ده هيفضل جوه الفيديو ده على قناتي على اليوتيوب، عشان مش هيستفيد منه غير اللي شاف الفيديو كله. مش هنزله لوحده ابدا، واوعى حد يعمل كده. اللي يستحقه هو اللي دخل يتفرج على الفيديو لغايه الاخر، اللي بيبذل جهد بجد وعايز يتغير بجد. يلا اتفضل. بسم الله. شهيق بهدوء، ثم زفير. كمان مرة، خد شهيق أعمق من المرة الأولى، ثم زفير. تأمل شكل حياتك اللي انت عايشها الآن بمختلف تفاصيلها، في العلاقات، في الجسد والصحة، في المال والأعمال والبزنس، في علاقتك الروحانية وعلاقتك بربنا، العلاقة الدينية، في علاقاتك الاجتماعية مع الجيران ومع الأصدقاء. تأمل شكل الحياة بصفة عامة.
واسأل نفسك بصدق: هل أنا بصدق مستحق إن أنا أتطور في حياتي، ولا في حاجات كتير المفروض أعملها أنا ما عملتهاش؟ هل أنا راضي ولو النهاردة كان آخر ميعاد ليا على الأرض وهروح أقابل ربي، أنا كده راضي وفعلا بعمل الأحسن أو الأفضل؟ ولا هقول له: رب ارجعون لعلي أعمل صالحا؟ لو النهاردة أنا عندي ابن، أو لو أنا بالفعل عندي ابن، وابني واقف في المدرسة النهاردة بيتكلم عن إنجازات أبوه أو إنجازات أمه، هيلاقي حاجات كتير يقولها الناس كلها تقول بسم الله ما شاء الله وتبقى فخورة بيها. لو أنا شفت المعلومات اللي أنا عمال أخدها، شوف بقالك قد إيه، كام شهر ولا كام سنة، هل حجم المعلومات اللي عندي يتساوى مع الواقع اللي أنا عايشه؟ شهيق ثم زفير، كمان مرة شهيق ثم زفير. درجة الحزن اللي أنا ممكن أحسها نسبتها قد إيه؟ وهل هي عمالة تقل ولا عمالة تزيد؟ لو أنا برسم شكل تطور حياتي كده كل شهر من 3-4 سنين، إيه المجالات اللي هتكون بترتفع للأعلى وإيه اللي هيكون بينزل للأسفل؟ ومشاعري بتنزل للأسفل ولا عمالة ترتقي وتعلى، وبقت نسبة السعادة والراحة والسكون بقت فيها أكتر؟ نسبة الأحكام اللي أنا ممكن أكون حاططها على الأشخاص وخصوصا المقربين زي ما هي، ولا بتقل ولا بتزيد؟ هل أنا مركز فعلا في نفسي وعمال أتزكى بصدق علشان أنا في هذه الرحلة الأرضية ربي خلقني وأنا عبد من عباده، وعارف وواعي طول الوقت إن أنا جاي من أجل التزكي وبتطور وبتزكى كل يوم؟ ولا عاوز شهوات دنيوية كفلوس، كشهرة، كنجاح، كهروب من مشاعر سيئة، فرايح أدرس علشان الحاجات دي وأصلا مش في دماغي لا الحياة ولا ربي؟ كن صادق وانت بتتأمل ايه المحفز الداخلي بصدق ليك. غرور الحياة الدنيا بشهواتها، ولا رفعة القيم والقرب من معرفة الله خالق الكون؟
لما عرفت المعلومات اللي أنا عرفتها، علاقاتي أصبحت أفضل، بقيت فعلا بعرف أتعامل مع معظم الناس مع اختلاف درجات وعيهم، ولا المشاكل زادت بحجة هم سلبيين وعيهم أقل؟ اعتزل ما يؤذيك. هو اعتزال ما يؤذيني تغيير في الداخل ولا في الخارج؟ شهيق ثم زفير. لما أنا بشوف حد بالنسبة لي متطور أو بالنسبة لي هو ناجح ولا محقق نجاحات، بحاول أبين له أنا قد إيه بعمل حاجات حلوة وقد إيه إيجابي، ولا أنا بالفعل بصدق بغض النظر عن الناس بعمل كده كل يوم. بعمل كده كل يوم لأن إلهي هو اللي شايفني، وأنا أريد أن يراني أتزكى كل يوم وأن أكون من المحسنين. شهيق ثم زفير. كم مرة نويت أن أنا أحط خطة حقيقية وأخد خطوات حقيقية نحو التطور؟ هل قعدت بصدق أدرس إيه اللي وقعني؟ ولا أنا شايف نفسي خلاص أنا زي الفل، رغم إن اللي حواليا شايفيني متطورتش ولا حاجة، وإن أنا زي ما أنا؟ ركز بعمق في السؤال ده وجاوب عليه بصدق. هل أنا دلوقتي نموذج اللي يشوفني يقول الله أنا عايز أبقى زيك وأدرس اللي أنت درسته؟ ولا هو نافر منك وأنت عمال تقنعه يدرس اللي أنت ما بتطبقوش؟ شهيق ثم زفير. هل أنا بصدق ببذل الجهد الحقيقي، أعلى أنواع الجهاد في كتاب الله، وهو الجهاد بالنفس اللي ربنا وعد في آياته والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا؟ هل أنا فعلا هديت ولا ما بذلتش جهد أصلا؟ هل أنا مستعد لإني أدفع ثمن الأهداف اللي أنا عايزها، ولا عمال أسترخص وعايز كل حاجة بلا أي ثمن؟ ولا حتى لو الثمن إن أنا أشد على نفسي 2-3 كل يوم بخطة رغم أنف شهواتي، وده ثمن. هل أنا أنفق الثمن؟ أنا بصدق بنفق الثمن ده ولا لأ؟ شهيق ثم زفير. استشعر كل إجابات الأسئلة جواك، تأمل فيها، شوف المسميات اللي انت عمال تقولها على نفسك الإيجابية وتأملها الآن على السطح. أنا زي الفل، أنا جميل، ما هماش فاهميني، الطيب في الزمان ده ملوش مكان،
أنا يعني حلو ومحدش شايفني، أنا كويس وكله وحش. هل المسميات دي حقيقية؟ ولا ممكن تبقى نفاق وانت مخدوع، ولكن الحقيقة غير كده، والنتائج تثبت عكس كده؟ وهل انت بتعمل أخطر حاجة يمقتها إله الكون؟ هكرر، وهل انت بتعمل أخطر حاجة يمقتها إله الكون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. قاعد عمال تنصح ومركز على إن أنا أغير الناس، والحاجات دي أنا مش بعملها جوايا، مش محقق حتى النجاحات اللي تخلي الناس يبقى شايفيني فيها. هل لو أنا دخلت في التراك ده علشان أفيد الناس، أنا مستعجل عشان أبدأ أفيد عشان المجال ده بيكسب كويس، عشان فيه فلوس حلوة، ولا عشان خبرة حقيقية أنا عشتها ولمست نتائجها وعشت في النتائج وأريد أن أنفع الآخرين بصدق ثم أحصل على الاستحقاق والجزاء؟ أنت اللي جاوب بصدق. إيه أكتر محرك ليك طول الوقت؟ محرك قيمة ولا محرك شهوة؟ كمية الفيديوهات اللي ممكن تكون شفتها أو سيفتها أو نزلتها أو حتى لخصتها وكتبتها، فرحان بأنها عندك خلاص؟ فرحان بأنك كتبتها ولخصتها وشوف وأنا كاتب قد إيه؟ ولا فعلا عامل خطة تطبيق حقيقية وبتنفق، بتدفع الثمن، بتبذل جهد ووقت حقيقي وبتلمس النتائج وبتتطور فيها؟ انوي إن هذه اللحظة تبقى وقفة صدق متأملة حقيقية في حياتك، وتبقى وقفة بجد تعمل أكبر نقلة نوعية في حياتك تتذكرها في المستقبل، وتشكر ربنا إنك عشتها بصدق وكنت صادق وقررت تنسف أي درجة من النفاق ممكن تلاقيها موجودة جواك. شهيق ثم زفير. استشعر الآن إنك واقف أمام ربنا وبتاخد عهد وبتقول له: يا رب أعاهدك يا الله إني أكون منتبه لأفعالي ولصدقي. خلي بالك لو لقيت نفسك مش قادر تاخد العهد، اعرف إنك ما كنتش صادق أو لسه مش صادق. أجل العهد لغاية لما تلاقي نفسك صادق وارجع اسمع الفيديو واعمله. يا رب أعاهدك إني هبذل كل ما في وسعي في التزكية، وإن أنا هقعد أقيم نفسي بصدق وأحاسب نفسي قبل أن أحاسب بحقيقية. إيه الدوافع اللي بتحركني؟ إيه الأسماء اللي أنا حاططها ممكن أكون مخدوع فيها بنفاق؟ هل فعلا أنا بتطور بجد ولا لأ؟ أنا أنفق بجد ولا لأ؟ أنا أبذل جهد حقيقي وأسعى بصدق ولا لأ؟ وأعاهدك يا رب إن أنا هطور نقاط الضعف بتاعتي، ويوم بعد يوم هكتشفها وهتزكى، وسترى دائما أحسن السعي وأتقن السعي
سعي النفس وسعي الجسد. فاللهم أعني على ذلك، واللهم هيئ لي كل السبل واجعل لي من أمري رشدا. اللهم اهدني سواء السبيل، اللهم اهدني سواء السبيل. اللهم علمني كيف أحصل على إجابة كل الأسئلة اللي أنت أعطيتنا إياها. وآتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. اللهم إني الآن أبذل ما أستطيع من جهد ومال ونفس ومشاعر ووقت لأن أتزكى. فاللهم ألهمني كل ما يجعلني أستطيع معرفة إجابة هذه الأسئلة لأي سؤال أريده، فإنك قلت وقولك الحق: وآتاكم من كل ما سألتموه. وهذه من أكبر الآيات اللي بتتكلم على أعظم النعم في الكتاب، وهي إجابات كل الأسئلة. فاللهم ارزقني وسائل إدراك هذه الإجابات ومهارات إدراك هذه الإجابات والأفعال التي بها أستحق إجابات هذه الأسئلة. شكرا لك يا الله. أعاهدك وأدعوك أن تتوب علي لأتوب. اللهم تب علي لأتوب. اللهم تب علي لأتوب. اللهم تب علي لأتوب. وفتح عليك. أنا عايزك تعمل التأمل ده أطول فترة ممكنة، أقل حاجة 7 مرات، يا سلام لو 19، وأروع منها لو 40. تأمل، غوص جواك، كن صادق علشان فعلا تلاقي نتائج حقيقية، وتبقى واقفة صادقة مع النفس. تعودك دايما انك تبقى فعلا منتبه وما تقعش في خدعة الشيطان. وزين لهم الشيطان ما كانوا يفعلون أو يعملون. فربنا يحميك يا رب، ويجعل كل أيامكم دايما جنات ونعيم على الدوام. أطلقنا الآن كورس، أو خلاص أطلقناه مع أما قلنا ديليسبس والشباب عايز أقول لكم عاملين يعني أنا موتوني من الضحك. هسمعكم حاجة من الكواليس، ثانية واحدة كده، يلا. حاجة من الكواليس، الشباب عملوا إعلان كوميدي. احنا دايما بنحب دايما كده، ما شاء الله فريق المونتاج المبدعين فيهم ما شاء الله، وعلى رأسهم هشام يعني ابن اللذين ده عمل إعلان موتني في الأرض من الضحك، لدرجة إن أنا لما بعتهولي ده كان الرد بتاعي عليهم لما شفت الإعلان. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. هو فين؟ لا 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 لا، أزعل كده. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا بس يعني هسمعكم ردي لما أنا شفت الفيديو، والإعلان هينزل على السوشيال ميديا بعد ما نخلص. هو فين؟ بسم الله. ثانية واحدة كده. أيوة أهو، ده كان ردي. يا ولد الذين، بس حلو. الله عليك. ده كان ردي على الإعلان
ده كان انا مت، بصوا انا مت في الارض من الضحك. فالاعلان هينزل بعد ما نخلص بمشيئة الله. الناس اللي معانا لغايه دلوقتي ربنا يحميكم يا رب ويحفظكم، وان شاء الله بالنفع والفايده دايما. ويعني اعاهد الله واعاهدكم ان انا طول الوقت كل ما اقدر افيد اكبر افاده ممكنه هعملها. وربنا يجعل كل ايامكم جنات ونعيم. ونختتم الان. اشكركم من القلب. سلام عليكم.